اليوم تقريبا دخول حاليا دخول 15 نموذج الصبح، 15 شخص الصبح، وهسه دخول ما يقارب ال 15 شخص حاليا. هسه الظهر من 15 شخص قاعد ناخذ لهم عينات، قاعد ياخذون عينات 15 شخص، من ضمنهم الايرانية اللي قاعدة صديقه ما عندك ان شاء الله شيء كورونا؟ نیست كورونا، نیست كورونا. يلا بركة الله. تقريبا 15 شخص هسه عندنا، و15 الصبح 30 وبالليل الله ساتر. ان شاء الله ما في شيء. اهم شيء الايراني. مولاي هذا اخذنا منه ولد؟ اخذنا من السماء. بعد عندي ثلاثة هنا جوا. اي كملنا.